Assalamu alaikum la famille, j'espère que vous allez bien. مرحبا بكم معنا في la deuxième vidéo ديال l'Euro 2020 ولا 2021. Bon, اليوم غادي نعطيكم les pronostics ديال le groupe B ou le groupe C. Bien sûr les résultats ديال les deux matchs ديال le groupe A مازال ما عرفناهمش، يعني الوقيته اللي كندير فيها هاد لا فيديو مازال ما تلعبش لو دوزيام ماتش، دونك مازال ما عرفتش لو ريزولطا ديالو. مي سينون لو برونوستيك ديالو راه كاين في لا بروميير فيديو. دونك كيما قلت لكم اليوم غنخدمو على لي 4 ماتش ديال لو جروب بي و جروب سي. غنعطيكم ان برونوستيك في شاك ماتش. لو بروميي ماتش هو الدنمارك كونتر لا فنلند. الدنمارك كيما غادي تشوفوا الدنمارك هي اللي مدخله في هذا الماتش هذا. côté état de forme, Danemark, ils sont bien. Comme tu le vois sur la majorité des derniers matchs, ils sont ouverts. Contrairement à la Finlande, les matchs amicaux مزيانين. Il y a 3 matchs, 3 défaites. وخسرت le dernier match contre l'Estonie اللي فرقة ناقصة بزاف. الدنمارك كما كنشوفوا تعادلت مع الألمان، ربحات l'Autriche وربحات لا بوسني. دونك côté ossature ou la côté composition, Danemark a une composition أحسن من la Finlande. Bien sûr, les joueurs معروفين عندهم كتشوفوا عندهم برايت وايت، عندهم دولبرغ، عندهم واس، عندهم كريستيان إريكسن، عندهم اون ديفونس زوينة مع بكجاير و كريستنسن. بيان سور غارديان شمايكل ما غني عن التعريف. دونك عاد سيغتان جوار اللي كما كتشوفوا هويبرغ ديال توتنهام، بولسن ديال لايبزيك، ديلاني ديال دورتموند، فيسترغارد ديال ساوثهامبتون. المهم عندهم اون ايكيب زوينه بزاف. دونك بوغ هاد لو ماتش هذا انا بالنسبه ليا الدنمارك سون فافوري. غادي نحاولوا نتفاداو شي سوربريز. لا كوت نورمالمون دو 1.30 ديال ريزولطا فينال نورمالمون داخله. هو حنا اون فا شوازير دوبل شونس الدنمارك و ماتش نول و اوفر 1 جولز، يعني بلوس دو 1 بوت. جو فوا ان ماتش اللي غيكونوا فيه 2 بوت للفوق، افيك ان افونتاج ديال الدنمارك غالبا تربح. و اوكا او كان شي سوربريز ديال 1-1. هاد لو برونوستيك مزيان. دابا ندوزو لو دوزيام ماتش. لو دوزيام ماتش لا بلجيك كونتر لا روسي. هذا هو لو ماتش لو بلو دور في هاد لو جروب هذا، يعني بين لي دو زيكيب فافوري البلجيك و لا روسي. لا روسي علاش اللي فافوري؟ حيت لعبه في بلادها، يعني لعبه في سان بيترسبورغ، لعبه في لا روسي. لا بلجيك نورمالمون اي لوجيكمون هما اللي فافوري في هاد لو ماتش هذا. علاش؟ بيان سور لوساتور و كوتي نيفو نورمالمون فاش تنهضرو حنا على لا لوجيك لا بلجيك احسن من لا روسي. ولكن في دي ماتش بحال هادو اون بو با جوجي ولا اون بو با بريفوار شنو يقد يوقع. دونك نورمالمون هاد لو ماتش هذا ديال لا بلجيك كنت مشيت اون بروميير لو على درونوبيت ديال لا بلجيك دو 1.40. هذا كان بان ليا مزيان، مي من بعد بدلت لو شوا، بغيت نغامر شويه فيو كو لو ماتش il est difficile. دونك بان ليا في البول تيم شو سكور لي دو زيكيب مارك كود 1.83. il est risqué, oui il est risqué، ولكن يقد يدخل فاسيلمون. دونك هاد لو برونوستيك il est risqué، حاولوا تردوا البال معاه. دونك هاد لو برونوستيك il est risqué. ندوزو لو تروازيام ماتش ديالنا. لو تروازيام ماتش في لو جروب سي. لو جروب سي فيه لوطريش، لي بييبا، الماسيدوني و لوكران. هاد لا ماسيدوني اول مره غتلعب لورو. بيان سور في هاد لو جروب ليكيب فافوري هي البييبا، و بيان سور لوطريش هي الدوزيام بالنسبه ليا انا، يعني كنشوف البييبا وموراهم لوطريش هما اللي غيدوزو في هاد لو جروب هذا. لوكران سون با مال، يعني ماشي توب دو توب. دونك في هاد لو جروب هذا لو بروميير ماتش عندنا هو ديال لوطريش كونتر لا ماسيدوني دو نور، يعني ماسيدوان. هاد لو ماتش هذا بيان سور كما قلت لكم جو فوا ولا جو دون لافونتاج لوطريش، غير هو غادي نمشيو ان برونوستيك ديال بول تيم شو سكور نو كود دو 1.66. هاد البرونوستيك كيبان ليا لوجيك، سورتو الا لوطريش زيرات اللور. و صراحه جو نو فوا با لا ماسيدوني دو نور يماركيو. بيان سور لا ماسيدوني دو نور
سي با اون ايكيب اللي نحقروها. راه كنت عطيتها في لي ماتش اميكو، كنت عطيتها شي دو فوا رابحه كما كتشوفوا. دوزات دارت لي ماتش اميكو مزيانين، قدات تربح الالمان في لي زيليميناتوار ديال لا كوب دو موند، ربحاتهم في وسط الالمان ب 2-1. يعني سي اون ايكيب اللي مزيانه. لوطريش ils ne sont pas au top du top، يعني في لي 3 داني ماتش ديالهم مربحوش. هاد لو ماتش هذا بو تيم تو سكور نو، جو نو فوا با لي دو زيكيب ماركي. دونك كانت شي سوربريز وربحات لا ماسيدوني، جو نو فوا با لوطريش ماركي. و بيان سور الا كانت لا لوجيك راه لوطريش تربح و بان سكور اللي ما فيهش لي دو زيكيب كي مارك. لو كاتريام ماتش ديالنا ديال هاد لو جروب هذا لي بييبا كونتر لوكرين. بور لو مومون ما عنديش ان برونوستيك لي ترو فيابل في هاد لو ماتش هذا. كيما كتشوفوا بيان سور لي بييبا لاعبين ا دوميسيل، يعني لاعبين في امستردام، لاعبين في اليوان كرويف ستاديوم كونتر لوكرين. داروا دي ماتش اميكو با مال، ما لعبوش مع دي زيكيب اللي واعرين بزاف، لعبوا مع البحرين، ليرلاند دو نور و شيبر. يعني سو سون با دي زيكيب اللي نقدروا ناخذوهم كوم بارامتر. قبل منه لي ماتش 4 ديال التعادلات، 3 ديفيت كونتر لا سويس، l'Allemagne ou la Pologne. Pour les Hollandais, تا هما داروا دي ماتش اميكو ماشي كونتر دي زيكيب كبار، ابار سكوتلاند اللي كانت با مال واللي زيراتهم. مي سينون لو غاز جيبرالتار، جورجيا ولا لاتفيا، سو سون دي زيكيب اللي تا هما ميمكنناش ناخدهم كوم موديل ولا كوم بارامتر. دو بروميير فيو كتبان ليا لا هولندا رابحه في هاد لو ماتش هذا، مي جو بريفير انني ما نعطيش دو برونوستيك في هاد لو ماتش هذا تيبانو لي كومبوزيسيون ولا تيكونوا عندنا بلوس دانفورماسيون على هاد لو ماتش هذا. يعني هاد لو ماتش راه باقي ليه ملعوب حتى لديمونش، دونك مازال الوقت فين نقدروا نشوفوا ولا نقدروا نخرجوا فيه ان برونوستيك التيرناتيف يكون حسن. دونك باش نعوض هاد لو ماتش ديال لا هولندا غادي نعطي ان ماتش نعطي ان برونوستيك في لو ماتش ديال لونجلتير كونتر لا كرواسي. دونك الجروب دي الجروب اللي با مال، فيه 4 ايكيب مزيانين. بيان سور لونجلتير هي اللي مدخله، دونك لعبه في ويمبلي. هاد لو ماتش هذا بيان سور الى تبعنا لوجيك كتقول لونجلتير رابحه، مي بون حنا اون فا اسيي ديفيتي شي سوربريز. دونك في هاد لو ماتش هذا ديال لونجلتير غادي نعطيكم بيرس هالف جولز اوفر 0.5، يعني في بروميير مي طون تماركا مينيموم ان بوت. لي دو زيكيب عندهم دو بيل زاتاك. كوتي ديفونس بجوجهم ils ne sont pas top du top، دونك جو فوا بيان ضروري ان بوت اون بروميير مي طون. بون هادو هما لا سيليكسيون ديال لي ماتش ديالنا ولا ديال لي برونوستيك نعاودوهم. دونك عندنا بلوس دو ان بوت في لو ماتش ديال لونجلتير كونتر لا كرواسي اون بروميير مي طون. عندنا لوطريش بغاو تيمشيو سكور نو. عندنا لا بلجيك كونتر لا روسي درنا بغاو تيمشيو سكور. و بيان سور الدنمارك كونتر لا فنلند دوبل شونس. اي اوفر 1 جولز. هاد الاوفر 1 جولز كان البارح بواحد الكود دو 1.40، دابا زدت ليه دوبل شونس باش نكمل ليه هاد لاكود دو 1.40 اللي بغا يحيد الدوبل شونس يحيدها تولي لاكود دو 1.36. دونك سا فو دو فوار. دونك هادي لا سيليكسيون ديال لي 4 ماتش ديال سامدي اي ديمونش. اختاروا من اللي عجبكم. و بيان سور هادو سو سون دي برونوستيك بروفيزوار، يعني مازال عاد غادي نشوفوا شنو غادي نخرجوا فاش يقربوا لي ماتش، عاد غادي نحطوا لي برونوستيك بيان سور ou les choix finaux sur Instagram ou Telegram. Donc n'oubliez pas de nous rejoindre sur Telegram ou n'oubliez pas de nous suivre sur Instagram. Les liens en description. Ou bien sûr un maximum de likes, de commentaires pour la motivation et pour le soutien. Ou force à nous la famille.